لتقديم كلمة الشكر والامتنان في نهاية هذا الحفل أدعو أمامكم فضيلة الشيخ فيصل بن عبد الحكيم المدني، والوقت المخصص له 3 دقائق، فليتفضل مشكورا. الشكر لا يمكن يقصر يا شيخ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقد كلفوني إخوة أصحاب اللجنة الإدارية لجمعية خريجي الجامعات السعودية لأداء كلمة الشكر والتقدير نيابة عن الجميع، وامتثالا لقول الله عز وجل: بل الله فاعبد وكن من الشاكرين، وقوله تعالى: ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. فأقول لكم بالله التوفيق، لكل بداية نهاية مهما طالت. وها نحن قد وصلنا إلى ختام هذا الملتقى العلمي بتوفيق من الله عز وجل، والذي قام بتنظيمه جمعية خريج الجامعات السعودية بتعاون من جمعية الحكمة الإسلامية في هذا الصرح العلمي جامعة الهند بكيلا. فأشكر الله عز وجل الواحد الأحد الفرد الصمد بأن هيأ لنا هذه الفرصة السعيدة ووفقنا بعقد هذا الملتقى العلمي، وجمعنا في هذا المكان الجميل المحيط بآياته المتنوعة، الجبال والأشجار والبحار، الدالة على وحدانيته وقدرته وعظمة جلالته. ثم أرفع أسمى آيات الشكر والتقدير إلى المملكة العربية السعودية حكومة وشعبا، وعلى رأسهم خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود ملك المملكة العربية السعودية، حفظه الله ورعاه وألبسه لباس الصحة والعافية، وولي عهده الأمير سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظه الله. فالمملكة العربية السعودية التي منحت لنا فرصة الدراسة وحصول التعليم فيها، فهي الأساس والرابط بعد الرابط الإيماني الذي جمعنا في هذا المكان على اختلاف ثقافتنا ولغتنا ومكاننا. فالهند دولة الثقافات المتنوعة واللغات المختلفة، وأسأل الله عز وجل أن يتقبل جهود المملكة العربية السعودية المبذولة في خدمة الإنسانية عموما وفي خدمة نشر العلم الشرعي خصوصا. ثم أقدم الشكر الجزيل المشرف العام على هذا الملتقى فضيلة الشيخ بدر بن ناصر البجيدي العنزي الملحق الديني بسفارة خادم الحرمين الشريفين على جهوده القيمة ومتابعته التامة، بدءا من الفكرة إلى نهاية التنفيذ والرد المباشر وقت الاستفسارات والتساؤلات رغم كثرة أشغاله وأعماله، فجزاه الله خير الجزاء وتقبل جهوده. ثم أوجه الشكر والتقدير لفضيلة الشيخ عبد اللطيف عبد الصمد الكاتب حفظه الله مساعد الملحق الديني بسفارة خادم الحرمين الشريفين على عنايته القصوى واهتمامه الكبير بأمور الملتقى من الأول إلى الأخير، فجزاه الله خير الجزاء. كما لا يفوتني في هذه المناسبة أن أقدم كلمات الشكر والعرفان إلى رئيس جمعية الحكمة الإسلامية فضيلة الشيخ عبد اللطيف المدني، ومدير الجامعة فضيلة الشيخ فيصل بن أحمد المليباري، ووكيل الجامعة كنهي محمد المدني، على توفير هذا المكان الجميل للملتقى وتسهيل مهمتنا وتيسير سبلنا لنجاحه من الإعاشة والسكن والمواصلات وغير ذلك. وكذلك الشكر موصول لمنسق الدورة الأخ الفاضل نوفل بن محمد علي المدني، وقد شهدنا بأعيننا مقدار الجهد الكبير الذي بذل في محاولة التنظيم والترتيب والتنسيق، فجزاه الله خير الجزاء. وكذلك الشكر موصول لجميع الأساتذة والطلاب ومنسوبي جامعة الهند بكيلا، حتى السائقين الذين استقبلونا بالمطار والمحطة بكل رحاب، وكذلك أعضاء اللجنة العلمية واللجنة الثقافية الذين بذلوا الجهود الجبارة في جمع المواد العلمية وترتيبها وتنسيقها إلى وطباعة المجلة مع ضيق الوقت، إلا أن الهمم العالية لا تقف أمام العوائق في طريقها بل تصل إلى منزلها، وأنتم
وأنتم أيها الإخوة الأفاضل المحاضرون والمشاركون، فأنتم أساس لنجاح هذا الملتقى. تحملتم مشقة السفر وأتيتم من أنحاء الهند شرقا وغربا شمالا وجنوبا للمشاركة والحضور فيه والاستفادة منه. ففي الحقيقة مثل هذه الملتقيات توفر للجميع فرصة طيبة للالتقاء والمقابلة والتعارف والتباحث في المسائل الدقيقة والمعاصرة وتبادل الفوائد القيمة والتجارب النافعة، فهذا من أعظم ثمرات الملتقيات. فأنتم أيها الإخوة الأفاضل المحاضرون والمشاركون جميعا تستحقون الشكر والثناء الجميل على مجيئكم وحضوركم ومشاركتكم وحسن استماعتكم، فوالله لولا كان وجودكم وتفاعلكم بعد الله عز وجل لما نجح هذا الملتقى وما تحققنا الهدف المقصود من هذا الملتقى. وكذلك أيها الإخوة الأفاضل أخيرا نلتمس منكم العذر إن ورد منا بعد التقصير والخلل، فالكمال لله وحده والنقصان من شيم الإنسان، فهي بالنسبة لنا التجربة أولى خاصة لهذه اللجنة التأسيسية، بالنسبة لنا تجربة أولى، وسنسعى لتطويرها بإذن الله في السنوات القادمة، آخذين في الاعتبار كل الملاحظات والتوصيات المطروحة من طرفكم عبر الاستمارات التي وزعت بينكم التي سلمتموها لدى المسؤول. وأخيرا نسأل الله عز وجل أن يجعل هذا الملتقى نافعا مباركا للجميع، وأن يجعلنا ممن حقق الأهداف ووصل الغاية، وأن يتقبل مجيئنا وحضورنا واستماعنا، وأن يجمعنا في دار كرامته كما جمعنا في هذا الصرح العلمي المبارك، ويوفقنا لما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.